السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله درس النهاردة هنغير مروحة بتاع ديت. أيوة، مروحة غسالة عادية. طبعا زي ما انتم شايفين المروحة مصدية وتعبانة خالص، فدي مش هتتحل بسهولة. طب عشان نحافظ على الحلة لازم نطلعها بالنار. النار أسلم طريقة لأننا نخرج بيها المروحة. هنولع النار مع التسخين البسيط. اكشن. بدأنا على بركة الله بعد التسخين. طبعا خلي بالكم على ايديكم. طبعا ممنوع الدج. هذه المروحه شوفوا عاملين ازاي، عامله ازاي، يعني عطلانه بقى لها فتره طويله. روح. زي ما انتم شايفين كده حلينا. طبعا خلي بالكم عشان سخنه لسه. ننظف من جوه كويس. تعديل خفيف. طبعا رجعنا تاني. المروحه الجديده زي ما انتم شايفينها، انا بستعمل النوع الجلب ده، هو افضل من البلي الرمان، الا اذا كان بلي الرمان مروحه ذو جوده عاليه، ولكن الجلب افضل لاني انا بملاها زيت كل 6 شهور. زي ما انتم شايفين كده بتطول عمر المروحه. انا بقول للزباين لما بيجوا كل 6 شهور هاتوها، انا اعملها لكم زيت، املاها زيت زي ما انتم شايفين كده زيتت. ونطلع نركبها. تمتلي زيت جامد، تشبع زيت، عشان الزيت هو حياتها. نجيب المفتاح احنا ربطنا من هنا. نبص جوه نتلاقي المروحه معدوله تمام خلاص. نجمد. عشان ما تسربش ميه. والشغل زي ما انتم شايفين سهله خالص. خلاص. طيب
طبعا ممنوع المروحه يكون فيها بوش نهائيا. المروحه تكون محكومه عشان ما تلعبش وتنحر في الجسم الداخلي مره وفي الجسم الخارجي مره وتنزل ميه او تفسد بسرعه. طبعا بوش لا. وجمد مسمارك. والمروحه زي ما انتم شايفين تمام التمام وحلوه خالص. وفي نهايه الفيديو اذا عجبكم الفيديو فلا تنسونا بالاشتراك وتفعيل الجرس واللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.